لها شكرا لأنها هزمت هذه الدكتاتورية. شوف، تونس هذا الشعب العظيم، وانا منحاز لهذا الشعب، والله العظيم احبه. هذا الشعب العظيم غير نظاما باهم ادوات الحضاره، اللي هو النزول الى الشارع والاحتجاج. شوف، هذا الشعب التونسي العظيم، الشعب التونسي العربي المسلم، غير دكتاتوريه يعني بقليل جدا من الدماء كانت من الدكتاتوريه وليس من الشعب. بينما الولايات المتحدة الأمريكية زعيمة العالم الحر غيرت نظامين وقتلت ملايين، مئات الآلاف اللي ما يكون الملايين من البشر الأبرياء. غيرت النظام في العراق وغيرت النظام في أفغانستان بالبي 52، بالمارينز، بالقصف، بالقنابل الفسفورية وغيرها. يعني هذا الفرق بين معجزة هذا الشعب والولايات المتحدة الأمريكية. قتلت الملايين، وأيضا أنفقت تريليونات الدولارات، آلاف المليارات من الدولارات في هذه الحرب ولم تنتصر. لكن الشعب التونسي انتصر لأنه يعني اسمح لي أستاذ غسان، يعني أنا أشعر بحزن لما أسمع هناك من يقول ثورة الياسمين. ثورة الياسمين هذه مش ثورة، هذه ثورة الأحرار، مش ثورة الياسمين. ثورة الياسمين تطلق على احتجاجات لعرضات أزياء أو لما شابه ذلك. من يقولها ثورة الياسمين؟ أنا كثيرا سمعت هذه التسميات في فضائيات عربية وأجنبية. لا، هذه ثورة الأحرار. يعني أنا أعتز وأفتخر بأنه شعب استطاع أن يغير النظام ويغير النظام بطرق حضارية. وبعدين النقطة الأخرى أستاذ غسان، يعني الشعب التونسي يعني أكثر من شهر من الاحتجاجات، أكثر من شهر. يعني إحنا كثيرون وأنا واحد منهم توقعنا يوم، يومين، 3 أيام، 4 أيام، 5 أيام. استمرت شهر تقريبا، ويواجهون الكف يواجه المخرز. لكن في تاريخ الثورات أيضا، لكن في تاريخ الثورات شهر يعتبر قليل. يعني حتى في ثورات كبرى، حتى في تاريخ